وتطلعوا من هنا على سريلانكا على طول، تعملوا التحدي الاخير هناك. سيجيريا، كولومبو، كولورادو، كولورادو. كالوتارا. بس بصراحة ناجي، انت اخذت اصعب تحدي يا اخي، كله مشي افقي عمودي كل شيء. يا حبيبي بدنا سيارة. هلا والله سفاحين. جميلة. local هذا. علينا على ال local. حلو local، كله local. يلا اسمع، بتعرف اذا بدنا نعمل اشي local شو لازم؟ ايش؟ لازم ملابس لوكالية. هاي برداية. احمد هذا اللي عم بيصير مزبوط؟ يا جماعة انا اعطوني وزار طبيعي، بس ناجي اعطوه ستارة المحل. لازم نشتري هدية للوجينا. Oh, see this one bombastic. ساري. Yes. Yes. اتكلنا ناخذه. This is for girlfriend. Yes, girl, girl, yes. I happy birthday لوجينا. He will run, okay? 9500. Better quality. I give you 500. Oh my friend. 600. Oh. What is this? It's fridge magnet. Where my friend? No, no, no. No. You're crazy. You said 8,000. Yes, uncle. You increasing each minute or what? What's happened to you, man? انت احمد، احمد انت من الصبح زعلان، فهمني. Buy back, your friend buy yesterday. You said Yes, yes, come on. 8,000. كابسه معه لاحمد، ابصر شو قصتك؟ شو قصتك دائما زعلان؟ احكي لي ايش في؟ يا اخي احس ان وجودي وعدم وجودي واحد. يعني لو رايح السعودية اصرف لي، انت قاعد تسوي التحدي وكذا وانا برا المسابقة، ليش جاي؟ عن جد هاي بحكيها قدام الكل، انت تستاهل توصل النهائي كنت، ف don't be sad. Don't be sad, don't be sad، انت مبدع يا احمد. Don't be sad, don't be sad. انت سفاح ومتأكد. Don't be sad, don't be sad، انت مبدع يا احمد. Don't be sad, don't be sad، انت سفاح وتأكد. مسلسلات هي وقنوات هي وطيارات عم تستناك، انت انجزت هي وبعيني فزت هي، يا ليت تاخذني معاك، انت والله bombastic. شكرا، thank you. كيف خليتهم كلهم يغنوا كذا؟ وعدتهم اعطيهم مصاري، اهرب. انت سفاح وتأكد. كانت رحلة جميلة. Bombastic كانت. عندنا تحدي ولازم نخلصه. صحيح يا ناجي، صحيح. لازم نلتزم فيه. صحيح يا ناجي. صح. الخريطة وين؟ حاس حالي، وين الخريطة؟ خلاص لازم نمشي، تأخرنا. يا يا go go go. Bombastic. احنا في المكان الصحيح هون. اوه انا سامع صوت شلال، معناها وصلنا. يلا خلص بكفي تلعب مع البقر، يلا امشي. فضحنا فضحنا. خلص اجينا، يلا نروح. لا يا اخي انت لازم تجي هنا تسوي شيء، انا قايل لك اكثر من مرة امشي على النصايح اللي اقولها لك، خش مع الناس، تكلم معاهم، خلي في علاقة بينكم. صح صح، هلا بدي اروح اعمل علاقة معهم. See from here. Thank you so much. والله حبيتهم. انسانيه الانسانية. صح نسيت انسانيه. خذ. اللي بعده. يلا اللي بعده. ليش القطار؟ Local. ال local هذا. Local. وين نروح؟ Where we are now? سريلانكا. سريلانكا. يا حبيبي، يا حبيبي. Thank you. هذه الحقنا، مش عارفين وين احنا. احنا في سريلانكا، ما بعرف. طب ناجي، ترى عندنا وقت نلحق، ما في مشكلة. ما بنلحق. نلحق. ما بنلحق، احنا 3 ساعات بالقطار رحنا هيك، وبدنا كمان 3 ساعات هيك، 6 ساعات طريق، وضايل 2.5 ساعة بتنزل الشمس، وبكره مسافرين. روح يلا. حيقولوا لي انت اخر تحد على اخر نقطة خربت. هادي okay، بتقدر تيجي تاخذنا نروح على الاوتيل؟ هادي. هادي خربنا الدنيا. حقوني. ناجي، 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 ناجي. مستحيل. Y'all know his name. Hey, yo, Mac, ladies and gentlemen, C5. Oh. Wing time. Yeah, yeah, yeah. Zone, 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 zone. What the f though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go. Wow, get the f though. I don't bluff, bro. Aiming at your head like a buffalo. You a roughneck, I'm a cutthroat. You a tough guy, that's enough jokes. Then the sun died, the night is young though. Diamonds still shine. مصباح. يا إلهي، في أسانسير لفوق؟ لا. كيف بدنا نوصل للقمة؟ بدنا نطلع 1200 درجة. هادي لا، أنت مش عم بس ما خلصت. 1200 درجة، نرجع ننزل 1200 مش عم درجة. تحكي منطق، أنت اللي عم تحكي، عم بتخبص هلا مريض أنت حبيبي، إشي سخنان. يا عكروت. إيش هادي؟ رح تقدر تكمل وتثبت لنا أنك ملتزم وبني آدم؟ يلا أنا معك. يلا شفت. شوف. مستاهل الواحد يصير بني آدم؟ يلا ناجي. نعم. يلا ناجي يلا. ليش ما تبي تطلع فوق؟ ليش؟ اثبت لنفسك انك انت قادر، انت اعطيت نفسك كلمة من تحت، ومن قبل لا نجي التحدي وانت قلت okay احنا بنوصل الصخرة ونروح نطلع فوق. ايش اللي قاعد يغيرك؟ احنا نشوف الناس كلها قاعد تطالع فينا. لازم نطلع. تخيلوا انه هاي العجوز عم تطلع، فانا رح اطلعها غصب عني، مع انه اجري بتوجعني والله. باقي لنا لسه نص الطريق واجري الشمال انتفخت. فوق باقي 500 درجة بس. يا جماعة قربنا للقمة، مش ضايل اشي. شايفين هداك الجبل؟ احنا اعلى منه هلا. هذا اخر درج. هادي. Sorry guys, my foot is bombastic broken. خلص خلص، مش عارف اذا هو هذا الشعور اني انجزت ولا الهوا كثير قوي هون فوق. هلا والله سفاحين. هلا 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 بالشيء، والله فاجأتني فاجأتني والله ناجي. بعجبك. يعطيك العافية. الله يعافيك يا بعدي. يلا والله ننزل. كانت مغامرة. وهلا بدك تحكي لنا وين الاسانسير المخفي بالزناخة؟ اي اسانسير؟ شو اي اسانسير؟ انت قاعد تمزح صح؟ لا انت اللي قاعد تمزح. ناجي حبيبي ما في اسانسير، بننزل 1200 درجة اللي طلعناها. تعبتوني الله يخرب بيتك على بيت التحدي، على بيت سديم. يلا يا ناجي. يخرب بيتك انت كمان، زهقتني. انت سفاح وحكار. Don't be sad, don't be sad. انت مبدع.